أهلا بكم أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة من برنامج إحنا الشعب. النهاردة في أحداث متلاحقة وأحداث جديدة جدا هنتناولها في المقدمة، ثم نستقبل ضيفي الأستاذ الدكتور محمد زارع، عضو لجنة حقوق الإنسان السابق. هبدأ بحاجة بسيطة كده بيني وبين القوات المسلحة. النهاردة في المقدم هاني فاروق في مدينة المحلة الكبرى، مقدم قوات مسلحة، أشيع كذبا أنني وراء إقالته أو نقله من مدينة المحلة. أنا واحد صغير جدا لا أستطيع أن أنقل أي أحد. مقدم هاني فاروق لسه بعرفه النهاردة، أسمع عنه، أعرف موضوع النقل بتاعه ده النهاردة. أعرف أنه هو راجل محترم جدا، راجل فاضل جدا، ليس لي أي دخل في موضوع نقله، كونه كما علمت أنه حاول تخفيض أسعار أجرة نقل ركاب من المحلة إلى القاهرة بعد أن كانت 11 جنيه ووصلت إلى 20 جنيه، فحاول الاتصال بأعضاء نقابة السواقين في المحلة وطلب منهم تخفيض الأجرة. فقيل ان انا نقيب السواقين ده الساعد الايمن بتاعي. هذا غير حقيقي، وانا ما اعرفش مين نقيب السواقين اصلا حتى الان في مدينه المحله. هم 3 نقابات او 4 نقابات، وما اعرفش مين اللي اتدخل ومين اللي ما اتدخلش. وبيقولوا انه قدم فيه شكوى، لا، وبيقولوا ان انا اللي بقف خلف تهييج الشعب ضد قواتنا المسلحه. قواتنا المسلحه دي على دماغنا وعلى راسنا كلها، واللي عملته معانا في 30 يونيو محدش يعمله، وكفى فخرا لها وكفى حبا لنا جميعا لقواتنا المسلحة ما قامت به لدعم الشعب المصري ضد جماعة الإخوان المجرمين التي كانت تريد تقتيل الشعب المصري، واللي كانت بتقول يا إما نحكمكم يا نقتلكم. أنا من أشد الداعمين لعودة المقدم هاني فاروق إلى مدينة المحلة، ويا ريت عيب قوي الناس اللي بتجيب سيرة إن أنا ليا علاقة أو بهاجم القوات المسلحة. أنا في لافتات كبيرة جدا رفعتها في المحلة الكبرى وقلت الجيش والشعب إيد واحدة، وده كان سبب العداء اللي بيني وبين حركة 6 إبريل والهجومهم الشديد عليا في مدينة المحلة وبره مدينة المحلة. اللي بيقول ان اللي وقف يوم 24 يناير 24 اغسطس بعد الاعلان الدستوري الفاجر الذي اعلنه محمد مرسي، واللي قال فيه انا ربكم الاعلى بهدف وعزل فيه القوات المسلحه. انا تاني يوم كان معايا قله قليله ما يزيدوش عن 150 واحد، ونزلنا في ميدان الشؤون في المحله وقعدنا نهتف لصالح قواتنا المسلحه، وقلنا يسقط حكم المرشد. ايوه بنهتف ضد المرشد. ارجو عدم الزج باسمي في اي مناوشات او اي خلافات سياسيه في مدينه المحله الكبرى. انا اقدر الجيش قواتنا المسلحه واقدر جيشنا من اصغر عسكري الى الفريق اول عبد الفتاح السيسي.